السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السمك المقلي من اسهل الحاجات اللي ممكن تعمليها بتركات صغيرة، هتطلعي طبق سمك احلى من اي مطعم. بتغسلي السمك بتاعك كويس قوي تحت مية جارية زي ما انت شايفة كده، عشان لو باقي فيه دم او باقي فيه اي حاجة تطلع. وبعدين بصفي المية ديت من عليه، لو لقيت المية مش نظيفة برجع شطفه مرة تانية. انا كانت الميه تمام، وده كان عندي شويه دقه توم وخل كده من بتاعه كشري مصري، حطيتها عشان اغسله بيها، وعصرت عليه ليمون. الدقه دي لو مش عندي انا هحط شويه خل وشويه ليمون وهغسل بيها. نقعته فيها 10 دقايق، وبعدين صفيت السمك بتاعي بالشكل اللي انت شايفاه ده، وهبدا ان انا اعمل له التتبيله بتاعته. عباره عن توم مفروم عليه شويه زيت، طبعا الكميه حسب اللي انا بستخدمه، ملح وكمون وكزبره وبابريكا وشويه بهارات كاري. بقلب ده كله مع بعضه، وببدا ان انا اتبل السمك بتاعي بيه. انا ما بحبش احط افتكاسات كتير للسمك ولا حاجات كده غريبه، لا هو ده بس، يعني انا مش عايزه اكتر من كده. بنقعه فيها، نقعته حوالي ساعتين في التتبيله الحلوه دي، وببدا ان انا اجيب شويه دقيق وعليهم معلقه نشا، وهبدا ان انا اخد السمك بتاعي احطه بقى في الدقيق ده واغطيه من بره كويس قوي بالدقيق. وفي الوقت ده انا حاطه الزيت بتاعي يسخن على النار، بحمره في زيت غزير سخن. ببدا ان انا اغطي السمك بتاعي كويس بالدقيق من كل الجوانب زي ما انت شايفه كده. على ما الزيت بتاعي يسخن اروح رايحه على الزيت منزله السمك بتاعي في الزيت زي ما انت شايفه السمك الزيت سخن اهوت، وانا بنزل فيه السمك على طول. وبخلي النار عاليه، انا مش بوطي النار. الكلام ده لو انا حطاه على نار اصلا عاليه وكويسه. انما لو النار بتاعتك شديده قوي، لا هديله النار شويه، مفيش اي مشكله. بيستوي على طول، مش بياخد وقت. بصفيه بالشكل اللي انت شايفاه ده كده، وبطلعه على منديل مطبخ عشان لو في اي زيوت زياده يبدا ان هو يشيلها. لو انت عايزه تعملي في الاير فراير بترشي عليه شويه زيت وبتدخليه الاير فراير، لو عايزه تعمليه في الفرن برضو بترشي عليه شويه زيت وبتدخليه الفرن. بيطلع معاكي خطير. قطعي بقى حوالي كده شويه كزبره او شويه بقدونس وقدميه. شايفه ما شاء الله روعه، وشارب بقى من طعم التتبيله بتاعتي حلوه قوي، مع شويه سلطه وسلطه طحينه وحبه رز صياديه. وكانت احلى اكله. ما تنسيش تتابعيني، ولو الوصفه عجبتك تعملي لها شير ولايك، واستنوني في وصفات تانية خفيفه وظريفه.